وش بيك واسمك؟ كوريين تعرفهم؟ خالي وليد كوري كوري. نعرف الكوري انا، برهوش انوش وليد اختي. خالي. علاش جبتني هنا؟ صح صح خويا، ماشي بوشاش، ماشي بوشاش، رشيد خويا. خالي معروف يا. صح صح، تسقسي واسمك، تسقسي بالويطيس. خالي يا، انا كوري كوري خالي، وليد بلاد يا. ورانا خالي؟ جينا الاواخر، شوف لي localisation واسمك، هيا. فوارة واطلع Société Générale، زيد طلع شوية à gauche، اواخر DZ. خالي تبعني. شوف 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 شوف، انا عييت عييت لي انا. اي خالي. عييت عييت، انا ما نديرش la connexion. السلام عليكم، وين راهم هذو؟ خالي حقيت على الورد كيف؟ تديهم لبسه، وين راك؟ ياه، هاكا هنا واسمك. ياه، جيتو بلا ما تحلبوني يا. جيت بلا ما تحلبني يا، لو كان ماشي باك باك والله ما نجي، وين نعرف les promotions انايا؟ خالي يا جاهل يا، كلش في الناس، كلش في الخ... اكتب اواخر DZ. اواخر DZ. غير les promotions خالي. كوري انوش يا، هضر كيما كنت محمد. غير les promotions واسمك. بارك الله فيك، واسمك، جيت بلا ما تحلبني يا. les promotions باش نبقى toujours حط عليك رشيد نيقلي البهجة، دوك نشوفوا شكون حطه. وريلو بلي تحط عليه، وريلو. ادم يا، مرحبا بك في اواخر ادم. صح بلال. هذا خالد. ايه خالي، اظهر الله فيه بلال. باينة باللي. صح اليوم كاين promotion. نهبلك ادم، ومرحبا بك. اكسيون. بلال، طومي هذه شحال؟ 880 حبيبي. 880 اه. قسمها على زوج 50%، 440 الف شيخ، هي الفيقر الطومي ب 440 الف، الريق للبهجه. هذا خالد. وليد اختي راك معاه، شحال هذه واسمك؟ 440. 440، رجلي البهجة، original هذه ولا ماشي original؟ باينة باللي حبيبي، اديها عيالها. دراهم الاول صراحة وليد اختي. الشبريمكا خالي، وري لي تو تلبس كيف وليت خالي، يعني با عطيتها اليوم ها، والجمعة جاي انا قاعد جاي. خالي وري لي تو تلبس خالي. راني هنا وليد اختي. العديان دايما حطه خلي اواخر DZ، نقولها ولا يقولها بلال؟ خلي بلال يقولها، يعني يقلي البهجة. اكسيون. خالي يا خالي يا راني بكويك، وعلى بنت الجار ما دارت فيا، عندها واحدة زين. يعني با عطيت حياتك، صح الجمعة الجاي لوش قال بلال. l'équipe، السلام عليكم، الجمعة بإذن الله مور الجماعة برومو 50%، قريب كل 50%. مرحبا بكم، سلعة أصلية وفي وقتها، les joggings، les vestes، قمايج، مرحبا بكم وحيكم الخاوتنا إن شاء الله، ويعني باينة يروح 50%. اه oui. يروح في sachet. يروح في ال sachet. l'équipe، انا في سيدي يحيى فوق موبيليس، 300 mètres sur la gauche يبان حاله. مرحبا بكم، وبالجمعة باذن الله يكونوا خاوتنا وزيد يكون عنيبه حاضر. مرحبا بكم، اللي يحب يجي يلقاه لهنايا، دراري صغار مرحبا بكم، استقبلوكم كاع من الكبير للصغير ان شاء الله.